فضل شهر رمضان على سائر الشهور. وكذلك أنزل الكتب المختلفة ولكن فضل القرآن الكريم على سائر الكتب. وكذلك أرسل الأنبياء الكثيرين ولكن فضل نبينا ورسولنا محمدا صلى الله عليه وسلم على سائر الأنبياء وجعله سيد الأنبياء وخاتم النبيين. وكذلك الله تبارك وتعالى خلق عدة لغات، وقال في القرآن: واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات. فاللغات كلها من الله عز وجل، ولكن فضل الله تبارك وتعالى اللغة العربية على سائر اللغات. والدليل على ذلك أن الله تبارك وتعالى حينما أراد أن ينزل كلامه الأخير على رسوله الأخير فأنزل باللغة العربية. والله تبارك وتعالى حينما يختار ويصطفي ويجتبي أي شيء فيختار أحسنه وأجمله وأعلاه وأفضله. فالله تبارك وتعالى اختار اللغة العربية للقرآن الكريم وكلامه العظيم، فمعنى ذلك أن اللغة العربية أفضل اللغات وأجملها وأحسنها وأحلاها وأعلاها، ولا تفوق أي لغة فوقها. والله تبارك وتعالى ذكر اللغة العربية في القرآن الكريم عدة مرات. لو نبحث تلك الآيات فنجد أن الله تبارك وتعالى كلما ذكر اللغة العربية ذكر إجلالا وتعظيما. على سبيل المثال الله تبارك وتعالى يقول في سورة الشعراء: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وكذلك يقول الله تبارك وتعالى في سورة النحل: ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. والشيء العجيب لو نفكر في هذه الآيات فنرى أن الله تبارك وتعالى كلما ذكر اللغة العربية واللسان العربي فأتى أو ذكر لفظا يدل على سهولة اللغة العربية ويسرها، ويدل على بيان اللغة العربية، ويدل على أن اللسان العربي مبين. ومعنى المبين الشيء الواضح لا يحتاج إلى الوضاحة بعد. وحينما الله تبارك وتعالى ذكر اللغة العربية واختارها لكلامه العظيم فالنبي الكريم صلى الله عليه وسلم كان أيضا اهتمامه أكثر باللغة العربية، حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم في رواية رواها أبو سعيد الخدري رضي الله عنه يقول: أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب. وفي بعض الروايات: أنا أعرب العرب، ولدتني قريش، ونشأت في بني سعد بن بكر، فأنا يأتيني اللحن. لو نفكر في هذا الحديث فنرى أن النبي صلى الله عليه وسلم قد ذكر أسباب الفصاحة في لسانه وأسباب الطلاقة في كلامه. ويمكن لو نفكر في خلفية هذا الحديث فنرى أن بعض الكفار والمشركين كانوا يتهمون النبي صلى الله عليه وسلم، وكانوا يقولون أن هذا ليس كلام الله عز وجل، بل هذا كلام أي إنسان تتعلم منه وتلقي أمامنا. فالله تبارك وتعالى قد نفى عن ذلك وبين في سورة النحل الآية التي تلوت أمامكم قبل قليل. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم حينما سمع رجلا أو صحابيا من أصحابه يخطئ في كلامه فقال لأصحابه: أرشدوا أخاكم فقد ضل. ولهذا السبب الصحابة رضي الله عنهم كانوا أيضا اهتمامهم وكانوا يهتمون باللغة العربية اهتماما بالغا، وخاصة باللغة العربية الفصحى، لأن الفصحى هي لغة القرآن وهي لغة الحديث الشريف. وحتى قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم.
وما إلى ذلك من أقوال الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من العلماء والفقهاء والأصوليين والمحدثين والمفسرين وما إلى ذلك، حتى نرى أن العلماء والفقهاء والأصوليين وما إلى ذلك سواء كانوا الدعاة أو المجددين كلهم اهتموا باللغة العربية في كل زمان وفي كل مكان، سواء كانوا في العرب أو العجم، أو سواء كانوا في القارات الآسيوية أو الأوروبية وما إلى ذلك. وهذا الشيء يدل على أن اللغة العربية لها مكانة مرموقة عند كل عالم وعند كل ذي علم. حتى قال ابن تيمية رحمه الله إن نفس اللغة العربية من الدين وتعلمها فرض واجب، لأن المصادر الشرعية الأصلية كلها باللغة العربية، ولا يمكن أن يتبرع فيها أي واحد إلا بعد البراعة في اللغة العربية. وهنا أريد أن أذكر أمامكم شيئا مهما، أن كثيرا من الناس يظنون أن اللغة العربية صعبة، وأن اللغة العربية بعيدة المنال، وأن اللغة العربية صعبة الحصول. لا شك أن اللغة العربية وسيعة، ولا شك أن اللغة العربية مجالها وسيع وميدانها كبير وبابها مفتوح، ولكن تعلمها جعلها الله تبارك وتعالى لغة سهلة. ولذلك كما ذكرت الآيات كلها تدل على وضوح اللغة العربية وعلى سهولتها، حتى قال الله تبارك وتعالى في سورة القمر ولقد يسرنا القرآن للذكر. والعلماء هم يقولون أن معنى الذكر هنا يمكن أن يكون في معنى الحفظ، ويمكن أن يكون في معنى العظة والنصيحة والعبرة. وحينما نختار معنى العظة فالقرآن يكون أشمل لكل واحد، لا يكون خاصا للذين يحفظونه، بل يكون عاما لكل من يريد أن يقرأه ويتلوه، ويريد أن يحفظه، ويريد أن يفهمه، ويريد أن يستفيد منه. فلذلك العلماء في كل زمان وفي كل مكان هم يهتمون باللغة العربية. وهنا أنا أريد أن أبين أمامكم أن علماء العجم هم نصيبهم أكثر وحظهم أوفر في هذا المجال. حتى حينما زرت جمهورية مصر العربية فسمعت كثيرا من العلماء هم يقولون أن معظم المعاجم ألفها الأعاجم، أي يعترفون بهذه الحقيقة أن علماء العجم مجالهم أو نصيبهم أكثر في هذا المجال، وذلك لأن أهل العجم هم يرون إلى اللغة العربية وينظرون إلى اللغة العربية نظر التقدير والإجلال، ويرونها لغة مقدسة لأنها لغة القرآن الكريم ولغة الرسول العظيم. فلذلك هنا في بلادنا العجمية نرى أن أهل البلاد العجمية منذ قبل سنوات عديدة لم تكن علاقتهم باللغة العربية إلا علاقة دينية، لم تكن هناك أي علاقة اجتماعية ولا علاقة تجارية ولا علاقة اقتصادية ولا علاقة سياسية وما إلى ذلك، لم تكن إلا علاقة دينية. ومع ذلك حفظوا اللغة العربية ونظموا الأنظمة المختلفة لترويج اللغة العربية ونشرها وتوسيع نطاقها في البلاد العجمية. حتى لو تزورون أي قرية أو مدينة في بلادنا العجمية فتجدون هنا
أي واحد أو عددا كبيرا من العلماء الذين تخرجوا من المدارس الدينية هم يطلعون على القواعد النحوية والصرفية، وكثير منهم يستطيعون أن يعبروا عما في ضميرهم باللغة العربية بكل قدرة فائقة وبكل ميزة ممتازة. فهذا الشيء إن يدل على أي شيء فهو يدل على أن اللغة العربية لغة لها خصائص وميزات، ولغة الله تبارك وتعالى قد ضمن بحفظها. فاللغة العربية لا تحتاج إلى أي واحد، بل نحن نحتاج إلى اللغة العربية. ومن ميزات اللغة العربية هناك الله تبارك وتعالى حينما اختار هذه اللغة لكلامه العظيم فميزها بميزات مختلفة وخصصها بخصائص متعددة، حتى جمع بعض العلماء في كتابه هذه الميزات فهم أوصلوها إلى 20 أو أكثر من ذلك. ومن تلك الميزات أن اللغة العربية لغة قديمة، ليست هنا أي لغة على وجه الأرض في هذا الوقت تستخدم مثل اللغة العربية، وآثارها تصل إلى قرون بل أكثر من قرون. ولكن اللغة العربية حينما أنزل الله تبارك وتعالى كلامه الأخير في هذه اللغة، فبما أن القرآن هو كتاب عالمي فكذلك لغة القرآن أيضا صارت لغة عالمية حتى وصلت إلى كل أنحاء العالم. ولذلك لو نفكر في اللغات فنرى أن بعض اللغات تستخدم في بعض المناطق، ولكن هذه اللغات هي أجنبية في مناطق أخرى، ولكن اللغة العربية عامة توجد في كل دولة وفي كل منطقة بعيدة بسبب فضل العلماء وبسبب فضل الطلاب الذين تعلموها، وبعد ذلك هم رجعوا إلى بلادهم ومناطقهم وعلموا أهلهم وأولادهم وروجوها في مناطقهم. فبهذا نعرف أن اللغة العربية حينما أنزل الله تبارك وتعالى كلامه الأخير في هذه اللغة فميزها بميزات مختلفة، وبسبب قلة الوقت أنا أذكر فقط ميزة واحدة وهي ميزة خلود اللغة العربية. الله تبارك وتعالى حينما أنزل القرآن الكريم وجعله كتابه الأخير السماوي، وقال في القرآن الكريم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فهنا ليس مراد الحفظ فقط حفظ ألفاظ القرآن أو حفظ رسوم القرآن أو حفظ أوراق القرآن ومصاحفه، بل هناك معنى الحفظ حفظ لغته كذلك، حفظ لغته كذلك. ولذلك نرى أن اللغة العربية قد واجهت تحديات منذ قرون، وفي هذا الزمان أيضا تواجه التحديات وتواجه المشاكل وتواجه الصعوبات وتواجه الكثير من المشاكل من أبنائها ومن أعدائها. وهنا لا أتردد في هذا الكلام أن اللغة العربية واجهت صعوبات من أبنائها مثلما واجهت من أعدائها، وهذه الحقيقة واضحة، لا تحتاج هذه الحقيقة إلى الوضاحة. لذلك نرى أن في هذا الزمان لا تستخدم اللغة العربية الفصحى إلا قليلا، واللهجات العامية الدارجة والذين يعرفون الحقيقة هم يعترفون بذلك أن اللهجات العامية لا بأس أن تستخدم، ولكن ترك اللغة الفصحى لا يناسب أبدا، لأن اللغة الفصحى هي لغة القرآن وهي لغة الحديث الشريف. فبهذا نحن نرى أن
كل من يتعلق باللغة العربية وكل من يتعلق بالقرآن الكريم، فالله تبارك وتعالى كما ضمن بحفظ القرآن الكريم كذلك ضمن بحفظ لغتها، كذلك ضمن بكل من يتعلق بالقرآن وبكل من يتعلق بلغة القرآن. وهنا لو نبحث ونتصفح أوراق التاريخ فنجد أن علماء العجم مع أنهم كانوا يعيشون في البلاد العجمية وكانت لغاتهم المستخدمة اللغات العجمية، ومع ذلك حينما كانوا يريدون أن يقوموا بأي عمل جليل ممتاز كانوا يقومون باللغة العربية. والأمثلة في ذلك كثيرة. على سبيل المثال الإمام الغزالي رحمه الله كان من بلاد فارس ولغته الفارسية، ولكن مع ذلك حينما أراد أن يقوم بعمل جليل وأراد أن يصنف كتابه الشهير إحياء علوم الدين وأحيا به علوم الدين فصنف باللغة العربية. وكذلك الإمام الشاه ولي الله الدهلوي رحمه الله كان من الهند ولغته الفارسية، ولكن حينما صنف كتابه الشهير حجة الله البالغة وأتم حجة الله على الأرض بهذا الكتاب فصنف بالعربية. وكذلك في زمننا الأخير العلامة السيد أبو الحسن علي الندوي رحمه الله رحمة واسعة هو كان من الهند من مدينة لكنو وكانت لغته الأردية، ولكن حينما صنف كتابه الشهير ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين فصنف بالعربية. وكذلك في جنوب الهند هناك عالم كبير الشيخ زين الدين المالباري رحمه الله وصنف كتابه الشهير فتح المعين في مهمات الدين فصنف بالعربية، وما إلى ذلك أمثلة كثيرة. بل أنا أقول أن هذا موضوع يحتاج إلى أن يقوم أي واحد بالبحث عن ذلك، ولو يقوم أي واحد فيمكن هناك تكون مجلدات ضخمة في هذا الموضوع. فهذه الأشياء كلها تدل على اعتناء علمائنا باللغة العربية. ولذلك أنا أقول لطلابنا هنا لا شك أن هناك في زمن هؤلاء العلماء الذين ذكرت أسماءهم الآن مع أعمالهم الجليلة، لا شك أن هناك كان عددا كبيرا من العلماء الذين كانوا موجودين في زمنهم وهم أيضا قاموا بأعمال جليلة، ولكن كانت أعمالهم باللغات المحلية حسب ظروفهم وأحوالهم. ولكن الآن هذه الأعمال لا تذكر وهذه الأعمال لا تستفاد منها لأنها كانت في اللغات المحلية، وأي لغة غير اللغة العربية لها وقت معين، لأن هذا من قانون علم الألسنة أن اللغة تتغير بعد مدة. ولذلك نرى أن اللغات الأخرى لو نقرأ أو نطالع أي كتاب صنف قبل قرن أو قرنين في اللغة الإنجليزية أو الأردية أو الهندية فنحن نحتاج إلى شرحه، لأن المصطلحات تختلف وكذلك الألفاظ والتعبيرات والعبارات تختلف بعد مدة. ولكن اللغة العربية لا تتغير مثل ما تتغير اللغات الأخرى، لأن لها أصول تثبت عليها ولأن لها جذور تتصل بها. فلذلك نحن في هذا الزمان أيضا نستطيع أن نفهم القرآن الكريم كما كان الصحابة كانوا يفهمون، وكذلك نستطيع أن نفهم الأحاديث الشريفة كما كان الصحابة والذين كانوا في ذلك الزمان كانوا يفهمون. فما شاء الله أنتم تشاركون في هذه الحصة وتحاولون أن تتبرعوا في اللغة العربية، فهذا عمل مشكور وسعيكم مشكور، ولا شك أن الذي يجتهد يجد ما يجتهد ومثل ما يجتهد. ولذلك أنا أقول من جد وجد، وهذا مثل معروف، من جد وجد. ولكن المهارات
والبراعات هي مثل الصحة في جسم الإنسان، مثل الصحة في جسم الإنسان، كما الإنسان هو لا يسمن ولا يكون صحيحا في أكلة واحدة أو في وجبة واحدة. لو يفكر أي إنسان لماذا هذه المشاكل أن أطبخ الطعام في يوم واحد 3 مرات وبعد ذلك أفطر وأتغدى وأتعشى، لماذا هذه المشاكل والمتاعب والصعوبات؟ يكفي لي أن أطبخ طعام حياتي كلها في يوم واحد وآكلها وأفرغ منها. فكما هذا لا يمكن، كذلك لا يمكن أن نقرأ أي كتاب أو نطالع أي كتاب ونتبرع في اللغة العربية في لحظة واحدة أو في آن واحد أو في يوم واحد، بل هذا من قانون الله عز وجل ومن سنة الله عز وجل في هذا الكون، أن المهارة في اللغة والمهارة في كل عمل وخاصة في كل مجال وخاصة في مجال اللغة العربية يكون تدريجيا ويكون بعد مدة طويلة. لذلك ولو نريد المثال في هذا المجال فمثال الصبي الصغير والطفل الصغير أمامنا، أنه يتعلم لغته الأم من أسرته ومن أقاربه، ولكن مع ذلك هو يحتاج إلى سنوات، لأن الطفل الصغير والصبي الصغير هو يسمع سنة 2 3 سنوات وبعضهم 4 سنوات، وبعد ذلك هم يبدأون الكلام وبعد ذلك هم يستمرون في الكلام. فإن شاء الله أنا أدعو الله عز وجل أن جهودكم ستثمر، ولكن حينما تكون الاستقامة والمداومة. ولذلك الله تبارك وتعالى قال في القرآن الكريم: إن الذين قالوا ربنا الله ولم يكتفي بهذا بل قال ثم استقاموا. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير الأعمال أدومها وإن قل. وعائشة رضي الله عنها حينما سئلت كيف كان عمل النبي صلى الله عليه وسلم، فالسائل كان يفكر وينتظر لجواب عائشة رضي الله عنها أنها تجيب وتبين عن الأعمال الطويلة والكبيرة والضخمة للنبي صلى الله عليه وسلم، ولكن عائشة رضي الله عنها أجابت وقالت: كان عمله ديمة، أي النبي صلى الله عليه وسلم حينما كان يعمل أي عمل فيعمل بالدوام. ولذلك قيل: الاستقامة خير من 1000 كرامة. فهذه بعض الكلمات ألقيتها أمامكم، وأظن بل أعتقد وأتيقن ستكون هناك بعض الأشياء المفيدة للجميع إن شاء الله عز وجل. فأقول قولي هذا، وما كان من صواب فمن الله الرحيم الرحمن، وما كان من خطأ أو نسيان فمن نفسي والشيطان. والآن وأيها الطلاب والطالبات، هل لديكم أي سؤال فممكن أن تطرحوا الآن؟ هذا هو مديرنا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم. أهلا بكم، بارك الله فيكم. أي لا بأس، لا بأس، جزاكم الله خير. أي ما شاء الله، ما شاء الله. أي نعم نعم، ما شاء الله ما شاء الله. آمين آمين آمين. جهودكم مشكورة إن شاء الله عز وجل. نعم، الأخ منصور تفضل. عليكم السلام ورحمة الله.
نعم، اللغة العربية أنا أقول بل أنا أتجرأ أن أقول أن تعلم اللغة العربية إن لم أقل أنه فرض واجب فلا يكون أقل من درجة الاستحباب والسنة. وكما نحن الحمد لله كمسلمين نحن نهتم بسنن النبي صلى الله عليه وسلم وبأعماله وأقواله، فلذلك نحن نستخدم السواك لأنها من سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وكذلك نحن نستخدم العمامة في بعض الأوقات لأنها من سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وكذلك نستخدم ونكتحل أعيننا لأنها من سنة النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن لو نفكر فنجد ونرى أن هذه السنن كلها هي وقتية، ولكن الكلام باللغة العربية هي سنة ما تركها النبي صلى الله عليه وسلم في حياته كلها. فهذا الشيء الأول. وبهذه الناحية من الاستحباب ومن درجة الاستحباب أن يحاول كل مسلم أن يتعلم اللغة العربية. والشيء الثاني، لماذا اللغة العربية؟ لماذا علينا وعلى كل مسلم أن يهتم به؟ لو نقارن اللغة العربية باللغات الأخرى فنرى هناك في هذا الوقت في بلادنا العجمية والعربية اللغة الإنجليزية هي الشائعة ورائجة، والأثر السيء لذلك أننا لا نستطيع أن نخرج من إطار اللغة الإنجليزية، وأثر اللغات يكون على الإنسان. فلذلك لو نفكر لو تكن بدل اللغة العربية اللغة الإنجليزية لو تكن اللغة العربية رائجة فكثير من الألفاظ نحفظها بغير أي صعوبة، وبذلك نستطيع أن نفهم القرآن الكريم. والشيء الثالث، اللغة العربية رصيف يجمع كل مسلم سواء كان من أي مذهب أو من أي مسلك أو من أي منطقة. ففي هذا الوقت نرى أن التوافق بين المسلمين والخلافات التي وقعت بين المسلمين لو نريد أن نجمع كلمة المسلمين فاللغة العربية ستكون إن شاء الله عز وجل أصيلا في هذا المجال. فبهذه الأسباب وما إلى ذلك من الأسباب الأخرى نظن بل نعتقد أن اللغة العربية فوائد تعلمها كثيرة من الناحية الدينية والناحية الاقتصادية وما إلى ذلك من النواحي المختلفة. وعلى سبيل المثال لو كان هناك الوقت متسعا فأنا أذكر أن الإسلام حينما انتشر ووصل إلى البلاد العجمية فكان هناك قسمان للذين اعتنوا الإسلام واعتنقوا بالإسلام، فمنهم الذين اعتنوا بالإسلام أي أخذوا الإسلام دينا ولكن ما أخذوا اللغة العربية لسانا، ولكن بعض المناطق هم أخذوا الإسلام دينا أي اعتنقوا بالإسلام دينا وأخذوا اللغة العربية لسانا. ومن تلك المناطق دولة المغرب والذي نسميها مراكش، فهم حينما وصل الإسلام إليهم فاعتنقوا بالإسلام دينا واعتنقوا باللغة العربية لسانا. فالآن اللغة العربية شائعة لديهم ورائجة لديهم، وهذا لم يقع هذا الشيء في بلادنا الهند وما إلى ذلك بسبب أننا أي هنا في بلاد الهند نحن أخذنا الإسلام دينا بحمد الله عز وجل، ولكن اعتناؤنا باللغة العربية كانت أقل بسبب الظروف الراهنة التي نواجهها في هذه البلاد. وبهذه الأسباب أرى على كل مسلم أن يحاول أن يتعلم اللغة العربية ويتقدم في هذا المجال ويقدم ما عنده
من القدرات والكفاءات في خدمة اللغة العربية. وإن لم يكن هنا أي شيء فشرف خدمة اللغة العربية شرف لا يعادلها أي شرف بعد. فهل لديكم أي سؤال آخر؟ ممكن أن ترسلوني إن شاء الله. أنا أتقدم يعني أقدم إلى الشيخ. نعم، الآن قد جاوز الوقت كثيرا عندنا، فنحن نشكر أستاذنا كما أخبرتكم أن هذا الشيخ أيضا هو أستاذي، وكما رسلتكم الرسالة وتكلمت معكم أيضا بهذا الصدد. فنشكر من مؤسستنا ومن من مدرستنا الندوي. وهل لديكم أي سؤال فيعني ممكن أن ترسلوا عبر واتساب، إن شاء الله نحن نقدم إلى الشيخ. نعم. شكرا. جزاكم الله يا شيخ. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء إن شاء الله.